سلادن تنيا شاء الله مو قاري داو دعاء قونا بير ابنس بسم الله الرحمن الرحيم. قال هشام بن عروة فأخبرني أبي قال هشام بن عروة كجي فأخبرني أبي قال لما قتل الذين ببئر مونة وأسر عمرو بن أمية الدمري قال له عامر بن الطفيل من هذا فأشار إلى قتيل فقال له عامر بن أمية. قال هشام بن عروة كجي فأخبرني أبي أبانك ينافع سيجي قال أبانك يسن جيجي لما قتل الذين ببئر مونة قتم أرمي بير معنا قتم سني وأسر عمرو بن أمية الدمري عمري علمي أميادا بوجي مجي دمري خطيني قال له عامر بن الطفيل قال له عمري علمي أميادا نانجي عامر بن الطفيل خجان من هذا ايجو خنجيني فأشار إلى قتيل فأشارني إشارة إلى قتيل قرنا ما أجيب متوكو فقال له عمرو بن أمية هذا عامر بن فهيرة أقوخنا دوبا إسانجي وفي رواية الواقدي بإسنادي أن روى أن عامر بن طفيل يقول قال لعمرو بن أمية هل تعرف أصحابك؟ رمى خير بيتاتي ينان قال نعم خطأ في القتلى نمد يخنا خيسنانه فجعل يسأل عن أنسابهم شنجيسان خنو المين يجي غافتشو سين وقوسي أمري الممياه جين جن هذا عامر بن فهيرة برخنا عامر بن فهيرة تيجي فقال وقوسي عامر بن طفيل يجي لقد رأيته بعدما قتل والله خخد دوغا نين أركجي عامر بن فهيرة خنا يجن نجي فمه رفع إلى السماء قرسمي خلفون ملالا حتى إني لا أنظر إلى السماء بينه وبين الأرض لا لتي خرسمي لا إسابدتش جدو ثم وضع إيجا سيدتشي خايم إلى الأرض بلا خدا أكجان وذكر الواقدي في رواتي واقدي رواسا خيست تبتي كججان ملائكان وارتو نلو يستجان نمشخنا فلم يروا المشركون مشركين قرر جلالا وفي ذلك تعظيم لعامر بن فهيرة وبيان قدره وتخويف للكفار وترهيبهم إسان صداتشسو كيس جرى جلالا أكجج عامر بن طفيل أنه قال لما رأيت أول طعنة طعنت أقول إني عامر بن فهيرة أقول درجرمه إفا إسرابون أركي جلال إفا نورا كانت إسا خنا خيسابو متى سابا وانا جيباتي بر فأتى النبي صلى الله عليه وسلم خبرهم فنعاهم نبي تدون ساني لفتيتي فنعاهم وكست مجن دو ساني رسوله فقال إن أصحابكم قد أصيبوا وإنهم قد سألوا ربهم فقالوا ربنا أخبرنا إن إخواننا بما ردينا عنك ورديت عنا فأخبرهم عنهم وأصيب يومئذ فيهم عروة بن أسماء بن السلت فسمي عروة به ومنذر بن عمرو وسمي به منذرا. قسم مقاسات أيام مجن سالة شتو حدثنا محمد أخبرنا عبد الله أخبرنا سليمان التيمي نبي ميلزين أنس رضي الله عنه قال كانت النبي صلى الله عليه وسلم بعد الركوع شعر يدعو على أهل وزكوها ويقول سيد عصت الله ورسوله. حدثنا يا ابن كثير حدثنا مالك بن إسحاق بن عبد الله نبي ثلاثة. مقاساتين أنس يامي يروان أكاسي يروان أباسني منزيري سكاسي منزير باسني بيجو جولة يا سبونا تكو جولة مقاساتي يامون بركامتي. عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك قال دعا النبي صلى الله عليه وسلم على الذين قتلوا يعني أصحابه ببئر مونة 30 70 يدعو ولا يلو ولا أحيانا وسيد عصت الله ورسوله صلى الله عليه وسلم قال أنس فأنزل الله تعالى النبي صلى الله عليه وسلم في الذين قتلوا أصحاب ببئر مونة قرآنا قرأنا وتنسخ بعد بلغ قومنا قد لقينا ربنا فردي عنا وردينا عنه.
حدثنا ابو سعيد بن اسماعيل حدثنا عبد الواحد حدثنا عاصم الله وقال سالت انس بن مالك رضي الله عنه عن القنوت في الصلاه فقال نعم فقلت كان قبل الركوع او بعده قال قبله قلت فان فلانا اخبرني عنك انك قلت بعده قال كذب انما كانت رسول الله صلى الله عليه كذبان وسلم اخطا يتنجلت ندو غوري اخطا فسرا انما كانت رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد الركوع اشارا انه كان بعث ناس يقال لهم القراء وهم 70 رجلا الى ناس من المشركين وبينهم وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم عهد قبلهم فظهر هؤلاء الذين كان بينهم وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم عهد فزاران اي غلب جيرت نينجي فتيلا ورمي رسول الله بسان جدو الدين جرتو خنا انجي فتي امه مسلمه قتيلا فكانت رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد الركوع اشار يدعو عليهم باب غزوه الخندق وهي الاحزاب قال موسى بن قتادة كانت في شوال سنه 40 سين شوال كيس تعتجني اما تعرف هذا من الهجره يتان قال نبي مدينه قلرا حدثنا يعقوب بن ابراهيم حدثنا يحيى بن سعيد بن عبيد الله قال اخبرني نافع بن عمر رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم عرضه يوم احد وهو ابن 14 سنه فلم يجزه وعرضه يوم الخندق وهو ابن 15 سنه فاجازه. حدثنا قتيبة حدثنا عبد العزيز بن ابي عازم عن سالم بن سعد رضي الله عنه قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في الخندق وهم يحفرون ونحن ننقل التراب على اكتادنا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم لا عيش الا عيش الاخره فاغفر للمهاجرين والانصار. حدثنا عبد الله بن محمد حدثنا عبد الله بن محمد حدثنا معاويه بن عمرو حدثنا ابو اسحاق عن حميد اما ميزان قبض بيح رسول الله يما شيري وغلام وزني سير رجاني شيري جامت ملي تن شيري جامت جانت كنات لما اما فغفر للانصار والمهاجرات وكلاهما غير موزون ولا الله صلى الله عليه وسلم تعمد ذلك رسول الله كان قصد نجان ولا الله أصله فاغفر للأنصار وللمهاجرة بتسهيل همزة الأنصار وباللام في المهاجرة. روا قريت فبارك جا بدل فاغفري رجوت رسول الله نجيج رججا آيان. عن حميد سمعت انس رضي الله عنه يقول خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم من الخندق فإذا المهاجرون والانصار يحفرون في غداة باردة فلم يكن لهم عبيد يعملون ذلك لهم فلما راى ما بي من النسب والجوع قال اللهم ان العيش عيش الاخره فاغفر للانصار والمهاجر فقالوا مجيبين له نحن الذين بايعوا محمدا على الجهاد ما بقينا ابدا. حدثنا ابو معمر حدثنا عبد الوارث عن عبد العزيز انس رضي الله عنه قال جعل المهاجرون والانصار يحفرون الخندق والان عدل والقارا هم كلفون نقل الإجارة كان يتدين آية وينقلون التراب على متونهم وهم يقولون نحن الذين بايعوا محمدا على الإسلام ما بقينا أبدا. قال يقول النبي صلى الله عليه وسلم وهو يجيبهم اللهم إنه لا خير إلا خير الآخرة فبارك في الأنصار والمهاجرة. قال يؤتون بملء كف من الشعير خلام في دمنجان فيصنع لهم به آلة سنخة يطبخ لهم إساني ففيل مجان بيالة سخين مورا جيجيرا ما تتكون توضع بين يدي القوم والقوم جياع وهي بشعة عليس نسي كان أجاون جلالا في الحلق كريو الطعم بشيئة كريو الطعم لاغا نمر أخذ فرا نجيجا بشيئة شركانسي كانما تنججو في الحلق لاغا خيست ولها ريح منتن لما شركان جويتون سيفتات انجن موراغا توري أجايمال قابت. حدثنا خلاد بن حدثنا عبد الواحد بن ايمن نبي قال اتيت جابر رضي الله عنه فقال ان يوم الخندق نحفر فعرضت قضية شديدة فجاء النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا هذه قضية عرضت في الخندق فقال انا نازل ثم قام وبطن انا ابو انا قلبي ساجيجان فقام نبي ثم قام نبي نخان حال غرانسا دخاني دماتين جن دخاخنا وني لنيف akka jangaraan kun oguudha keessa ciisite duudaa jallata duuduu kun ni cabana makana lala garaan achi innaan akka duuduu kun hin jallannee fi garaan hidhan ammas deebi oguu garaan akkasitti dhakaarra hidhan duudini diriira ammas haraara beelaa tanaatu qabbana gadhakaa kanaan irraa qabbanaaf waa hedduu keessa jira ayaan
ولبثنا 3 أيام لا نذوق ذواقا خنيا تتقنيان جندوبا فأخذ النبي صلى الله عليه وسلم المعول فضرب بدوشا. فعاد كثيبا أحيالا أو أهيما ليه فادني ديبي كسيبا آيلا جرچا ياوت أو آيما تقاو لافوت آيلا في آيما بمعنى وايد ما ننتقما جرچا لا فاتي جيچو خكان نمجلا ياوت نبي كينيا أقول لفاخام مال جندون بسم الله وبي بدينا ولو أبدنا خيره شكينا حبذا ربه وحبذا دينا تقلقت وانت نجي وقسم دخان بالرد نجي آيان فقلت يا رسول الله إذن لي للبيت فقلت لامرأتي رأيت بالنبي صلى الله عليه وسلم شيئا ما كان في ذلك صبر فعندك شيء قالت عندي شعير وعناق لا الرسول كست تراريت خندقنا لكل عشرة أناس 10 أزروين نما خلاني بدون لبا خلان كلان قطع يعني أكاسي قطن قابسون قا سلمان الفارسي إشارة خنة من كابرا إذا باباني لبناني خرا إسان السنين كان كذي دروغتن آية فذبحت العناق وطعنت الشعيرات جعلنا اللحم في البرمة ثم جئت النبي صلى الله عليه وسلم ولا جن قد انكسر والبرمة بين أصحابه أكاسي قا سلمان الفارسيين وفي دربا لو ثلاثة كده دخانا كسي فيته إفان الرائفة فاللجي الله أكبر جن إسلام يفتي الله أكبر جن دوبا مالي والله أكبر جن جنان سي الله أكبر جو غريت الله أكبر جن إفين سدراس جن أداءت الله إفين سسون إني افتجن كلان شام ربي جبريل فين نايم جن أمن نخي شام فرا شوف تاجي أجتغا وفي آخره فصرخ المسلمون الإسلام نكسي إجاني واستبشروا قمة جندوبة ويصل آية والبرمة بين الأثافية قد كادت أن تنتج آية قد كادت أن تنتج فقلت تعيم لي فقمت أنت يا رسول فقم أنت يا رسول الله ورجل أو رجلان قال كم هو فذكرت له قال كثير طيب قال كلها لا تنزع البرمة ولا الخبز من التنور حتى آتي فقال قوموا فقام المهاجرون والأنصار فلما دخل على امرأتي قال ويحك جاء النبي صلى الله عليه وسلم بالمهاجرين والأنصار ومن معهم قالت هل سألك قلت نعم فقال ادخلوا ولا تداخطوا فجعل يكسر الخبز ويجعل عليه اللحم ويخمر البرمة والتنور إذا أخذ منه ويقرب إلى أصحابه ثم ينزل فلم يزل يكسر الخبز ويغرف حتى شبعوا وبكي بقية قال قل هذا واحدي فإن الناس أصابتهم مجاعة حدثني عمرو بن علي حدثنا أبو عاصم أخبرنا عن زرة بن أبي سفيان أخبرنا سعيد بن مينا قال سمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال لما حفر الخندق رأيت النبي صلى الله عليه وسلم خمسا شديدا فانكفيت إلى امرأتي انكفاته نين غرغلجي كما جارتي توتي فقلت هل عندك شيء فإني رأيت برسول الله صلى الله عليه وسلم خمسا شديدا فأخرجت إلي جرابا فيه صاع من شيء ولنا أبو يمن داجن فزباتها وطعنت الشعير ففرغت إلى فراقي وقمان أنفتح في التجي وقطعتها في أمتي ثم وليت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لا تفضحني برسول الله صلى الله عليه وسلم وبمن معه فجئت فساررت فقلت يا رسول الله ذبحنا أبو يمن لنا وطحنا صاعا من شعير كان عندنا فتعال أنت ونفر معك فسأل النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا للخندق إن جابر قد صنع سورا فهيالا فهيالا خوتا جيجي بهل لكم فهيالا بكم جيجما برمانا فهيالا بكم خوتا دا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة استيداء فيها حسن هلموا مسرئين جيجما أوريا خوتا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تنزلن برمتكم ولا تخبزن عجينكم التاجية فجئت وجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم يقدم الناس تاجيت امرأتي فقالت بك وبك يا ابو سمانين كان يتجي فقلت قد فعلت الذي قلت فأخبرت له عجينا رسول الله كوشاس بافته فبسك فيه وبارك ثم عمد إلى برمتنا فبسك وبارك ثم قال ادع خابزة فلتخبز معي واقدحي من برمتكم ولا تنزلوها وهم 1000 نمكم تقجني أقسم بالله لقد أكلوا حتى تركوا وانحرفوا وهم 1000 ولا تنزلوا شرام بوسنا وهم 1000 أليس أنما خمتان جنين خمتانين رواية كتي نما ربا تربا جتي ربا سقل تيتونية سديت تيتونية ربا سدي تيتونية كانون 300 خجوس رواز بيري فأكجنون
والحكم للزائد لمزيد علمه والقصة متحدثة قصان تكما أمو حكم إنما زيادة يدي في النيان أنا وجين بدين إستو رسول في مصر رتبو سريرو إيه تاقا بدين إستو يامي أنا وجي بدين إستو إسين جابر رسول وقدي أماري وقتت سنين راجين جيجو تلفارو في بدو دي أماس ما كان نسكان يتيمي والصواب ما أكاسو نقاري أكاس قدا فأقسم بالله لقد أكلوا حتى تركوه وانحرفوا وإن برمتنا لتغطوا كما هي وإن عجيننا لا يخبز كما هو حتى من نبيه ودتنا عبدة نشاء من النبي عائشة رضي الله عنها إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر قالت كانت ذاك يوم الخندق حدثنا مسلم بن ابراهيم حدثنا شعبة عن ابي اسحاق عن البراء رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم ينقل التراب يوم الخندق حتى اخمر بطنه حتى أخمر بطنه هنگا سترتو جدو كين غراسا أو يخبر بطنه تكاو غراسا دكاوتي يقول أكنجا والله لولا ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا فأنزل سكينة علينا وثبت الأقدام إلا كينا إن الأولى قد بغوا علينا إذا أرادوا فتنة أبينا ورفع بها صوته أبينا أكنجا ورفونا يا من سيدنا شعبة قال حدثني الحكم مجاهد بن عباس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نصرت بالسبا وأهلكت عاد بالدور حدثني عمرو بن عثمان حدثنا شريح بن مسلمة قال حدثني إبراهيم بن يوسف قال حدثني أبي عن أبي إسحاق قال سمعت البراء يحدث قال لما كان يوم الأحزاب وخندق رسول الله صلى الله عليه وسلم رأيته ينقل خدخا غورجيتا ينقل من تراب الخندق حتى وارى عني الخبار أنغنرا نسا غراسا سترتي لكن جلدة بطنه وكان كثير الشعر خلو غراسا جيتو وكان كثير الشعر نبي ربي الدور في انسخك أبو تاتيجن فسمعته يرتجز سفساخ يستقوى سبن دقيق المسربة جا مسربة ساتو رفنسي أتكو مرة أخي غرادا كوخون قلجا فيمكن نمي جاو كثير الشعر خنا وجين قلنا سنو وجيني رفنس قدة تجيجا أسرق مرة أخيتي خغرارنا فيجانا كنما مسربة خنا قد كلال وفاخنا رفنسي قلانكم رفنسي الدقبة فسمعته يرتجز بكلمات ابن رواحة وهو ينقل من التراب يقول اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا فأنزل سكينة علينا وثبت الأقدام إلا قينا إن الأولى قد بغوا علينا وإن أرادوا فتنة أبينا قال ثم يمد صوته بآخرها آخر صوت الفريق ستي أبينا كان جيجان حدثني عبدة بن عبد الله حدثنا عبد الصمد عن عبد الرحمن هو ابن عبد الله بن دينار النبي عن ابن عمر رضي الله عنهما قال اول يوم شهدت يوم الخندق حدثني ابراهيم بن موسى اخبرنا عائشة بن معمر الزهري عن سالم بن عمر رضي الله عنه قال واخبرني ابن طاووس عن كلمة بن خالد عن ابن عمر قال دخلت على حفصة ونسواتها قال سني معمري جملر واخبرني شيخ دران كبرة التفتاف أمبلي نافاسي المطاوسي الناس دراني اسمها سيميسا دران زوري مي وأخبرني زوري لتتبنقو غنما دخلت على حفصة ونسواتها حالا نانو نسيدا تنطفو كان بشان دمفتون أكوان دي كتباتي قلت قد كان من أمر الناس ما ترينا دوبا نينجيا قد كان لغاتي أمرنا مرة وأنتي قرت تقنين جيّة فلم يجعل أراد بذلك ما وقع بين علي ومعاوية يتنجلت من القتال في سفين لولي خنو دفخنا نموانا خنو أكاغنا مدر قجر لولا خنا قرتا أنجيني فلم يجعل لي من الأمر شيء أمري را موتم مرة ونتكنا يجال قري يلت يجالي يجال قري أمري را ونتكنا أنقل أمنين جيني فقالت بوتبا بانتي ما بانيتي أقوسي جتجي الحق لك بيتي من مت فإنهم ينتظرونك ورمسي يقجرني وأخشى أن يكون في احتسابك وأخشى أن يسدادنا أن جتجي أن يكون تهون في احتباسك
دباين سخي خانت إسان را دباين سخي خانت خيست فرقة أدى بيسنا ما تونسو دادا ديم تلك من أنجتي فلم تدعه حفصان دي من جان المؤمر حتى ذهب هنقور مدى كنت فلما تفرق الناس دوبا نمني لما ما ويا في علي والفتني بر نم يكاد دم جنبر وانا طبعا دم غابسن نم لفرا طامي بر غيا مي كتان جلونا سنرا غيا دبا توكو في غيا خدني لولا سغلتمي ولد ديبيان علي نم سغلتمي خما سغلتمي لك ما ويان نما خما دبادي دمين لك ورا إراق بيشار وياسون كلومه نما خما دي دمي شني عمر بن ياسر فان ويس القرنين فان تشيزيران ورا بدري رانم دي دمي شني دومه ورانا ما ويارا نم كما فرتمي شني دومه نما دبادي دم كيسالا أما يسال لچوتو مخا لولي دچين نمن دلومه أشرت كا دانيا غرتني asoo walitti asoo seenan jecha asoo akkasii eenyu godhatan akkama araara godhan kanatti walii araara suudhaaf amma sun imma falammaa tafarraqannaa sun inni jiru falammaa tafarraqannaa sun guma namni addaan ficee ba'adaan ikhtalafa hakamaan godha eegada manguddoon lameen wal dhabde manguddoon lameen abaa muusaa al-ashaarii fi karaaliyyiiti أمر الماس حراماوياته مارر ولي قلارت أكاسيقا إيجيسان أكاسي والدبني من قدون الدام فجأة تيجي خطب معاوية معاوية لفاقي قرسي قال من كان يريد أن يتكلم قال أكاجي معاويان من كان يريد نمتش خفلو تيجي أن يتكلم في هذا الأمر أمري موتما خنخيس الدبجو فليطلع لنا قرنه متى سأل الباسوجي فلنحن أحق به والله خخده نوتو موتم التحكجي منه إسر عبد الله الموليف دي مبر ومن أبيه أباس ساتر اللي قال حبيب بن مسلمة أباس عمر بانبر أقوسي حبيب بن مسلمة خجان جي جدوبا فهل أجبته عبد الله الممرين ما ويابدي بيسان كنني أن تلك المقالات جتشسون الرما دي بيسان كنني بجينيان قال عبد الله المبارك جي يندوبا فحللت حبوتي حلاتي يتاغرتي كصومالي خلت تلاتني تاني بجلبا حلاتي ينيني كده وهممت أنا أقول نيا دي جانا قول أنجيكو أحق بهذا الأمر منك موتما تنر نمني سراكا من قاتلك نمسي اللولي وأباك عن الإسلام أبا خيتين إسلامي نار اللولي علي جبان بر إساتك جيتشو خيتين فغشيت أن أقول كلمة أن جيتشو كلمة تفرق بين الجميع يدو إسلام الدافع عفتونا أنا كان جمع درلو الدافع عن جيسو داد يجل وتسفك الدم خليقنا مرة غنيت ويحمل عني غير ذلك أما أكان أنجي خنا ملي أكان فديجي خنا ملي أكبر ونرى فولا مولا إنما هم قريب بيتين في انتقى بيتشا ويمل واني نرى فولمو غير ذلك غير ما أردت ولا واني فد خنا ملي واني نفد خنا ملي تبيرون نرى فولمو زدادتين فذكرت ما أعد الله في الجنان يا ددج جوار ربي جنة خيسك الفيس لمن صبر نما بسيف قال حبيب وقوسي حبيب جين يدوبا حفظت يا مجا أكسانا تيفمت وعصمت كلاهما بمعنى واحد حكا قطمت هي يلقى كاسي أبسطوتات قال محمود بن عبد الرزاق ونوساتها إني كان جي ونسواتها سنانو سيئة متامانا حدثنا أبو نعيم حدثنا سفيان بن إسحاق ونسواتها خريف أمك سنجنة ونوساتها جي ونسواتها ما ننسيتو تقومتها نانو سيئة متامانا حدثنا أبو نعيم حدثنا سفيان بن إسحاق عن سليمان بن سورة قال النبي صلى الله عليه وسلم يوم الأحزاب نغزوهم ولا يغزونا أيه أنك تفسير عنك جبت كسوف نيجي إن شاء الله
mujtahida ka wanni dubbannu sokotumaan nu qabaafuu janiif bar waa namni nafne lafarratti namni nafne ka mootummaa irratti akkasii wal fixan aliyyinuma qabaa warra shaam kanaatti dhufee qaamatu mootummaan teenye jechuudhaan akkasii wal bu'an jechuudha sababaa gaa qabdiyoonni irratti wal bu'an bar waa namni taphaa nafne nama 45 dhume kana maayaati oola يوم الجمل سندرة سفينة تانا هيا